المشاكل العائلية عندهم، ليه ضربت لي المرسيدس؟ راح اقول لبابي، بيجي بابي، ليه ضربت له المرسيدس؟ تيجي المامي، ما في مشكل، no problem، بيحكوا شوي انجليزي وشوي عربي، ما في مشكل وما بصير هيك وانا بحلها، و yes no yep، انتهت المشكلة. في سيارة مرسيدس انضربت، انحلت. احنا اول ما تبلش المشكلة عندنا بنطلع كلياتنا لبرات البيت، 50 نفر، مشان نفضح حالنا. ما بنحل المشكلة جوا، بنطلع بدنا نحلها برا قدام الناس. إلك اخوة اثنين بيطلعوا على السطح مشان ينشروا الخبر، بذبحك والله ما بتنام بالبيت، والله لرحلكم، والله ما بتضلوا هون. بيطلع ابوك بيطلق امك بالبداية، بتصير تيجي نسوان الحارة، ببلش ابوك يطلق بنسوان الحارة. ابوك بالمشكلة هاي بيطلق 20 مرة هيك. بيجوا الجيران، الجيران بيعلقوا مع بعض، بصير مشكلة بيناتهم، بنرد احنا بنتمشكل مع الجيران. بصل الخبر للقرى المجاورة، بيجي مختار أول قرية، المختار الثاني، المختار الثالث، فبيقرروا في جلسة لازم بعد 4 ساعات لازم نقعد نتصالح، نحل المشكلة. شو المشكلة؟ شو صاير؟ شو في؟ والله أخوي الصغير وهو فايت على المطبخ دعس على رجلي. No problem.